لما كتب تاريخه بالسيف بعد ما قدر التاريخ يلعب بالتاريخ، بقى هو هذا نفسه كما هو. لكن ظروف الإمام أو الأئمة الباقين كانت ظروف ما كانت تسنح لهم الفرصة مثل هذا القبيل. مو قد اكو واحد يشكل يقول، يعني مو أنا ليش أقول لك ظلم حتى التاريخ. الآن مثلا يجي واحد من كبار الشيعة يقول له السلام عليك يا مذل المؤمنين، الله يكون بعونه، الله يساعده. إذا كبار الشيعة هالشكل، جهلة الشيعة كانوا يقولوا له مو هالشكل؟ يعني تتصور الإمام صلوات الله وسلامه عليه يجي وقال لك ليش الإمام ما قاتل مثل ما قاتل الحسين؟ الحسين مو قاتل ب70؟